البيورات اللي بريسكرايب انتيتوسيف اللي جوافيناسين، يقول لك given its proven safety record. امين. absence of drug interaction، ما في drug interaction بالناس الكبار واللي ياخذون ادويه اخرى. يعني الببليك desire to treat productive cough with home remedy، يعني البيشنت يريد شراب مال قحة، يصير بقحة يجي صيدلية ما يرهم تقول له انت روح انكريز فلويد انتيك وسوي تشيكن سوب، يريد شراب مال قحة يرجع بيه للبيت، عنده اكسبكتيشن. فانطيه اذا عنده ود كف انطيه كف سيرب بكوافيناسين. It would seem reasonable to supply OTC cough medicine containing guaifenesin. السوبراسنت اللي هي نفسها انتيتوسيف فور دراي كف، ما يرهم تنطي سيرب بكوداين او فولكودين او ديكستروميثارفان. طبعا الكودين والفولكودين ما ينطون بالعراق، ديكستروميثارفان هم قاموا يتحفظون منه، يخافون من الابيوز بوتنشال مالته كونها يعني اوبيويدز، يخافون ان البيشنت ياخذوها يشرب كل شيء حتى يحس بيوفوريا وهاي الامور، فيعني لا فيها ابيوز بوتنشال. زين. هذن يشتغلون على الكف ريفلكس بالمدلة، فهن يسوون وسبرس الكف يعني. فما نعطيها البيشنت عنده ود كف ونخلي السبيتوم متجمع بريه وما يصير له كليرنس ويروح يعمل النيومونيا. زين. نعطيها للدراي كف. زين. ديمالسنت اللي هي هاني لينكتاس، هذني فارماكولوجيكالي انرت لكن they reduce irritation مثل هذا مثلا بروسبان الموجود بالصيدلية، زيكاف، هذني هربال ريميديز بس هذا بيهن ثايموس بيهن زعتر بيهن هاي امور بس ترطب كوت الفارينكس prevent coughing. زين. الانتي هيستامين اشهر واحد يستخدم هو الدايفينالهيدرامين الالارمين بجرعة 50 ملغ، يشتغل يوقف الكف. زين. وبنفس الوقت اللي عنده كف ما يقدر ينام، بس من ياخذ انتي هيستامين ينام يعني يوجولي. الانتي هيستامين could reduce some of the symptom of cold، يعني اذا الكف سببها الكومون كولد اللي هي اهم سبب، اللي هي السبب الشائع الفيرال كف، ف could reduce the symptom of cold اللي هي رينوريا sneezing. فهذا الحكي اتطرقنا له بالمون كولد. لقينا هي الدايفينالهيدرامين اشياء. الانتر اكشن اتطرقنا لها بذيك المره اللي هي يعني ما تعطون شيء نعس الواحد اول ما تسأله، اذا تعطي اكتيفيد، اذا تنطي شيء بكلورفينرامين، اذا تنطي شيء دايفينالهيدرامين، تقول له عيني انت السوق، اذا تسوق هل تاخذ ات نايت، اذا انت ما عندك سياره وقاعد بالبيت وعندك اجازه من الدوام اخذه مو مشكله بالبيت. بس واحد يسوق وتنطي دواء ينعس يعني ترى يسوي حادث، انتبهون على هاي الامور. زين. والانتراكت with الكحول، هذين الانتي هيستامين او سي ان اس ديبريسنت اللي هن البنزودايزابين المهدئات الفاليوم وجماعتها، فيكون اديتيف افكت. هذين ينعسن وذين ينعسن، ذني سطران فاديتيف افكت على السي ان اس. زين. because of their anticholinergic side effect. من اقول لك شنو الانتيكولينرجيك سايد افكت لازم تعرفها: dry mouth, urinary retention, blurred vision, constipation, sedation. مهم تعرف شنو الانتيكولينرجيك سايد افكت كفارماسيست، لان شاعوا ويا هواي ادويه مثلا تي سي اي مثلا تحبون يعني الامثله اشرح لكم امثله بالمحاضره؟ الامثله تثبت المعلومه كلش مهمه. اوكي. اريد اكمل من وقت حتى نعطيكم مجال ترتاحون او تاخذون كوفي if you are addicted to coffee. زين. زين. قلنا الانتيكولينرجيك سايد افكت ويانا تصير ويا الهايوسين اللي هو بسكوبان، عنده significant anticholinergic side effect. هسه تشرح لكم دكتورة عبير هم على الارتبال باول سندروم وتحكي لكم عليه.
ويا تي سي اي او انتي سبازموتيك. انتر اكشن او سايد افكت وكوجن، مثلا اقول لك انطيني الانتر اكشن والسايد افكت والكوجن. الانتر اكشن قلنا ويا السي ان اس ديبرسنت يصير اديتيف افكت، هذني سطران ذني سطران، ويا الكحول هيبنوتيك انتيكولينرجيك هذني اديتيف. السايد افكت مالتها شرحناها هي الثيرد جنريشن انتيستامين. هذا ان الانتر اكشن والسايد افكت والكوجن للفيرست جنريشن انتيستامين. وذ كوجن بالناس اللي عندهم كلوكوما، بالناس اللي عندهم ليفر ديزيز، بالناس اللي عندهم ابيليبسي، لان احتمال يصير عندهم شويه تزيد عندهم الفريكونسي اوف اتاك مال الابيليبسي بسبب الكومن كولد. ترى يعني احنا بنشمرها نقول يعني الانتي هيستامين هي زيدة الابيليبسي الا بهاي دوزز وفريكوينت ادمنستريشن. ترى هو الانفكشن اصلا يزيد الفريكونسي اوف اتاك. هذا الجدول انتم حاولوا ذيك المره، بس هو عاده انه مثلا الكف سبرسنت الكوداين من يا عمر ننطي 18 فما فوق، ديكستروميثافان 12 فما فوق، فالكودين 6 سنين فما فوق. شنو السايد افكت مالته؟ كونستيبيشن. الاوبيود كلكم تعرفون السيجنيفيكانت سايد افكت مالته كونستيبيشن، لذلك من نعطيها للالدرلي الجوينت كونديشن اكو خطه اوبيويد اللي هو ما له ابيوز بوتنشال، ما اتذكر اسمه بالضبط هسه ما يحضرني، ويا باراسيتامول. فنخاف يعني ما انطي يعني اقول لهم دائما الالدرلي اكيوت يوز، الالدرلي هو اصلا يصير عنده كونستيبيشن اللي هو امساك، فما هاي فنخاف من هذا. بس هي طبعا امن من النستيرويد اوكي، او هاي اشياء صعب عليكم عافيه ما نفوتكم فيش قصص. انا الخامس ارتاح اكثر بالحكي وياهم، لان ادري انهم ما هاضمين الرابع وماخذين هواي مواد وواصلين مستشفيات فارتاح. بس انتم يعني ما اريد اقول لكم شغلات اكثر منكم، خاف تكون تو ماتش فور يو at this stage. زين الدراج انتر اكشن ويا من حكيناها، ايش وقت الكف سبرسنت ايش وقت كوجن بالاسمه. ليش اريد تاخذون هذا هوم وورك؟ ليش الكف سبرسنت should be used with caution بالاسمه؟ كلكم تجيبوا لي اياه تدزوا لي اياه على الايميل، حدزلكم هسه الايميل وتدزوا لي عليه هذا الهوم وورك، او على جوجل كلاس روم. عندنا جوجل كلاس روم انا دكتورة عبير، ولا واحد بيكون مضيف للصف. ليش ما هذا كريم يعني تنضافون للصف مال الجوجل كلاس روم الكلينيكال فارماسي كلاس كلكم تنضافون. هاي توجيهات جامعة، لازم كلكم تكونون على جوجل كلاس روم. اوكي الهوم ورك راح انزل اليوم على جوجل كلاس. المادة اللي ترفع المناعة قلنا التشيكن سوب اللي هي الشوربة مالت الدجاج، او اللي نسميه بالعامية التشريب التشيكن سوب، ترفع المناعة والكلير انفكشن، يعني فيها هواي ايفيدنس تحكي عليها، لان قلنا هي سيلف ليميتنج الفيرال كف. زين الكود راح ارجع ادز لكم اياه اليوم، لا اريد هوم ورك هسه انزلكم اياه. اوكي بالبريجننسي احنا بس افويد بالثلاث ترايمستر، نخاف من الويذدراول. شورت بيريد اوكي، يعني يقول لك اذا 3 ايام او يومين اور اونلي بدها تنطي لا تخاف بالبريست فيدنج. ريبورت اوف ديكستروميثازون كوزنج دراوزنس اند بور فيدنج بالبيبي. يقول لك اذا وحده ترضع ابنها وتاخذ شراب مال ديكستروميثورفان احتمال هو من يما ينسطر لان يسوي اكسكريشن بالبريست مالك. احنا شلون شوفوا البريجننسي نخاف من اول 3 شهور لان تتكون بها اعضاء الطفل، فلذلك البي ان اف حاط لك كل الادويه كلهن استخدامهم بالبريجننسي. اكثر شيء يقول لك مانيفاكتشر ادفايس افويد، بس اكو لسته معينه اللي هي 100% احنا نعرف تيراتوجينيك او ابورتوجينيك، يعني تسوي مسكرج، تسوي شنو مسكرج يعني فقدان الطفل، يعني احنا نعرفها ادويه مثلا. فهذا نتجنبهن. اكو لسته 10 ادويه اعطيكم اياها بالخامس، او اهل النساء يعطوكم اياها بالخامس. زين بس يعني الفكره اللي توصلكم اياها، يعني مثلا التتراسايكلين، الدوكسيسايكلين هذا كونترا انديكيتد، الكينولونز كونترا انديكيتد،
كانسر هذا كلهن كونترا انديكيتد اصلا يسوي ذني ابورشن. زين منو بعد هي كونترا انديكيتد؟ التريتينوين، هذا اللي يستخدم لعلاج الاكني الاورال تريتينوين، او حتى التوبيكال. حتى التوبيكال ما يصير، رغم يقول لك الابزوربشن مالته قليل وانلايكلي، وانا يقول لك الابزوربشن قليل وانلايكلي، بس لا ما نستخدمها. تريتينوين هي فيتامين اي ديريفيتيف اللي بيها كلش ادفانتج هواي. زين كلش بيها ادفانتج. انتي ايجينج ايضا هي لها ادفانتجز. زين بالبريست فيدنج من شنو نخاف يصير يعني this medication is excreted in large quantity بالبريست milk، واللي يصير فيدنج للانفنت، والانفنت احتمال من يصير له absorption للسيستميك سيركوليشن للسيرم مالته، فتطلع عنده adverse effect. فلذلك نخاف من بريست فيدنج انفنت. زين ما يخالف اوكي طيبة understood great. الدايفينال هايدرامين هم شارح شنو اعراض جانبية، شو وقت من الطيب بالبروستاتيك انلارجمنت. ليش من الطيب بالبروستات انلارجمنت الانتيستامين؟ اكيد قال لكم اياها بالمختبر. يلا احكوا عيني، فتحوا المايكات واحكوا ليش من الطيب بالبروستاتيك انلارجمنت الانتيستامين. منو شنو اسمك عيني؟ ملاك محمد. ملاك اوكي، حتى اتذكر اسمك حتى بالاخير يعني اعطيك بونص. جريت لان يسوي urinary retention. زين هذا التيبل تحفظوا اياه مثل اسماءكم. اوكي هنا الكف الكف يقول لك treatment for children تحت ال6 سنوات. advised to make the patient to drink more fluid and potentially try non-pharmacological cough syrup such as demulcent. يعني الهاني اي ما هذا اعرف متى تطلع الصورة. يعني apology انه ما هاي لان اوكي يعني ان شاء الله انا الاسبوع الجاي تاخذكم دكتورة عبير بنفس التايم، تتطرق لكم للجي اي تي سيستم، راح تاخذكم الديمو ما تكون جديدة عليكم. ورا دكتورة عبير ورا ما تكمل لكم الجي اي تي سيستم ارجع انا اخذكم another سيستم. فيعني النكست 2 ويكس دكتورة عبير حتكون ماي كوليج، هي حتكون تعطيكم المادة. زين اللي عنده انسولين ديبندنت دايابيتس، عين اللي عنده دايابيتس احنا نعطيهم دائما حب ماس اللي هي لوزنجز. اللي عندهم دايابيتس دائما نعطوهم شوغر فري اللي هي ستربسل. صح غالية بس الأفضل ما نعطيهم شراب بيه شكر، وما نعطيهم لوزنجز بيها شكر، لأن هاي تسوي ويرسنينج للبلاد جلوكوز كنترول، وهذا شيء احنا في غنى عنه. زين فاحنا whenever possible ننطي ديمالسنت اللي هي الهاني. انا اول شي ما كنت اؤمن بالهاني، بس مرة هم صارت عندي كوف اخذت هاني يعني اي صحيح I know it's too much for information. صحيح راح هاي ما بقى لي شي سلايد واحد وخلصت. هاي تحت ال6 years قلت لكم ذيك المرة ليش الMHRA ما تقبل نعطيهم OTC cough and cold medicine للأسباب التالية. هاي حيل مهمة. ليش ما ننطي الMHRA؟ ليش ما تقبل ننطي OTC للchildren under 6 years؟ تقول لي 1 2 3 مهمة. زين هذا مجرد إعادة للحكي اللي شرحناه. زين النايس جايدنس تقول انتي بكتيريال should be considered if. هاي حيل مهمة. شو وقت نعطي انتي بايوتيك؟ احنا كلها شرحناها لحد الان هي فايرال كف، 90% هي فايرال كف وريزون اتس اون ما تخوف. بس شو وقت نعطي انتي بايوتيك؟ اذا البيشنت سيستماتيكلي فيري انوال، عنده حرارة قوية، دقات قلبه سريعة، ملز، هيدك، الالارميك فيتشر. طبعا مو انا انطي انتي بايوتيك، اسوي له ريفيرال الفيزيشن يعطي انتي بايوتيك، لان معناته ما دام محتاج انتي بايوتيك عنده
is at high risk of serious complication. يعني شنو احتمال يصير عنده complication مو فلو او common cold وراحت وكف self resolving مثل ما قال British Thoracic Society. احتمال عنده pre-existing comorbid condition، احتمال عنده عجز بالقلب، عنده COPD باللنج، عنده kidney problem. احنا نعرف انه with aging يتقلل الرينال function، يعني بالطبيعي هو ويا الايجنج تقلل الرينال فانكشن. يعني هن الرينال فانكشن مالتهم مو مثلنا، وبعدين نشرح لكم يعني بوقتها. او اللي عندهم اميونو سبريشن ياخذون كانسر كيمو زين، او ياخذ بيولوجيكال ثيرابي، هذول ريفيرال راسا. ليش اقول لكم احنا نسال ايش عندك امراض وشنو تاخذ ادويه؟ حيل مهمه هاي الاسئله زين. يعني مره واحده جتني عندها UTI، فانا انطي عادي الUTI يعني تريتمنت انا مسكك. فدا اقولها انت عندك امراض مزمنه؟ تقول لي لا. دا اقولها مسويه عمليات قبل؟ تقول لي ايه انا زارعه كلى واخذ علاج يعني لزراعه الكلى اميونو سبريسنت. فراسا قلت لها ريفيرال. ليش؟ قلت لها انت زارعه الكلى بفلوس، اذا صارت عندك انفكشن يصير سكارنج للكلى هاي زرعتيها وتروح، فروح اخذي انتي بايوتيك يعني ريفيرال بيتر. فانت من الهيستوري حيل يعني will guide you، الهيستوري حيل يساعدك، لا تستخف الهيستوري. اذا كان هاي الحالات مال الانتيبايوتيك وكونسيدر انتيبايوتيك والطبيب يعطي انتيبايوتيك، عرفتوا شو وكز؟ at high risk of complication systematically unwell عبر ال 65 with 2 or more of the following or older than 80 with 1 or more of the following. إذا عنده hospital admission بالprevious year، إذا عنده سكر، إذا عنده heart failure، إذا عنده oral corticosteroid، لأن كلهم ينزلون المناعة، they are more likely to develop secondary bacterial infection، فلذلك يحتاجون antibiotic. حيل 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 مهمة، يعني مهمة شو وقت يوريفير، هاي هم مهمة وشرحناها previous slides، بس هنا توضيح أكثر. So that's me. خلصت المحاضرة. I hope you enjoyed.